alaikum, j'espère que vous allez bien et surtout en forme. معكم حليمة votre coach de fitness. واخا اليوم لا فيديو ما غاديش تكون على لي كونساي ولا الكوتشين. لا فيديو ديال اليوم غادي تكون ان اول حيت ديرنييرمون لا بلوبار ديال لي كيسيون اللي كيجيوني هما منين شريتي هادي، قلنا منين شريتي هادي، هذا زوين، منين خديتي. دونك قلت اليوم ندير فيديو اول ديال لي ديرنيير زاشا اللي كنت خديت من علي اكسبريس. بويسكو علي اكسبريس فيه لي بري يعني رخاص شويه، رخاص بزاف ماشي شويه، مي لا ليفريزون طويله. الا بغيتو لا ليفريزون دغيا كيخاص تخلصوا لي فري دو ليفريزون اللي كيكونوا بارفوا اكثر من لو بري باش شريتي. دونك يعني تقدا ونساهم ابري واحد ابارتير دو 20 جور، نقولوا كاع 15 من 15 جور حتى 60 يوم، من 15 حتى 60 يوم. يعني بارفوا كاين شي حوايج اللي عاوزتوك حتى من بعد شهرين، مي صافو لو كو حيت البري ناقص. غير هي كيكون واحد لانكونفينيون اللي هو لا كاليتي سوا تجيك زوينه سوا خايبه. ولكن اللي بغى ايفيتي هذا المشكل كنمشي نشوف لي برودوي اللي فيهم لي زافي بزاف، يعني الناس اللي واخدينهم كيعطيو لي زافي ديالهم وسورتو لي فوتو كيكونوا الناس مصورينهم وعاطين لي زافي ديالهم يقولوا واش زوين ولا خايب خادوه، يعني واش جاهم كيف ما هو في لا فوتو او لا لا كاليتي ديالو ناقصه. دونك ملي كتمشي كتلقى لي كومونتير بزاف ولي زافي بزاف كتشوف الا لقيتي لي زافي كلهم زوينين او لا بلوبار زوينين سيتادير راه مزيان هذاك لو برودوي. لقيتي الناس كيقولوا بلي راه خايب ولا هذا ما كتاخدوش دو بريفيرونس، ما تاخدوش. اللي ما لقيتي فيه حتى شي افي حتى هو دو بريفيرونس ما تاخدوش، او لا tu tentes ta chance يعني سوا يكون زوين ولا خايب. حيت الا ما كانوش لي زافي بزاف سيتادير سوا جديد يلاه تحط باقي الناس ما خدوش، او لا قديم مي الناس ما خدوش بزاف. وغالبا هذا النوع ديال لي برودوي كيكون البري ديالو ناقص، مي نتا وزهرك لقيتيه زوين او لا خايب. وغالبا علي اكسبريس يعني الناس كيقولوا عليه ان لا كاليتي كتكون عيانه، مي انا يعني على حسب التجربه ديالي كناخد كنحاول نشوف لو برودوي اللي فيه لي كومونتير بزاف عاد كناخد. دونك يعني واحد 90% كيكونوا زوينين، قليل فاش كنطيح في شي حاجه خايبه. وهذا هو يعني الطريقه باش ما نطيحش في هذا المشكل، هو نشوف لي زافي ديال الناس، يعني تشوف المجرب عاده كتاخد. دونك نبداو باول ارتيكل. هاد لو او خديتو اون نوار، خديت لا طاي كبيره شويه، خديت ام ال، خديت ال باش ها هو ال سي ال. خديت ال علاش؟ حيت علي اكسبريس ماشي بحال لي سيت لي اوروبيان. علي اكسبريس لي طاي خاص ضروري تاخد كبر منك بجوج، يعني الا كنتي كتلبس اس خاصك تاخد ال يلاه تجي قدك. الا جات كبيره شويه يعني قليل فاش غطيح في هذا المشكل تجيك كبيره شويه، حيت هما عندهم لي طاي صغار ماشي بحالنا. وراه حتى هما كيديروا لي ديمونسيون، يعني ان برودوي مثلا هذا كيديروا شحال فيه في الطول شحال العرض الكتاف كلشي. يعني فو ميو ان الواحد يشوف لي ديمونسيون ديال لو برودوي باش يتهنى مزيان وما يطيح في حتى شي مشكل. دونك هنا اللور فيه كيب جوين، دونك هو اون نوار، وهاد كيب جوين مكتوبه بحال البيج بحال السيلفر. كيجي زوين اون بون كاليتي. لو بري ديالو ناقص ماشي شي حاجه. غنخلي لكم كلشي في لابار دانفو، غادي نخلي لكم لي بري وكلشي. دونك هذا غنقول لكم واش عجبني ولا ما عجبنيش، كل حاجه زعما واش جيتي ساتيسفيت ولا ديسو. دونك هذا ياي عجبني بون كاليتي، ريان ادير. لا كولور مزيانه، كاينين دي كولور بعد ما خصك تاخد شي حاجه كتلقى لا كولور بال، هذا ريان ادير. خديت بحالو ميم ارتيكل غير لا كولور مختلفه. هذا لا كولور اللي كاينه هنا نيت هذاك السيلفر بيج، ما عرفتش اكزاكتومون اونتر لو غري سيلفر حتى هو كيب جوين اون نوار. هنايا ميم شوز ميم طاي ميم كاليتي، زوين بزاف ريان ادير ياي. خديت هذا، دونك هذا طاي ستوندار. انا اكثريه في لي كولون كناخذ طاي ستوندار اكثريه باش ما نطيحش في المشكل كيجيني هو هذاك. مازال لي او كناخذ لي طاي وهذا، مي سراول ستوندار سورتو ستوندار. وكيكونوا لي ديمونسيون اون سنتيمتر، يعني ما كاين مناش تخافوا. وهاد لي كولون حيت الاستيك دونك
حتى يكون كبر منك بزاف عاد ما يجيكش او صغر منك بزاف، مي جينيرالمون يعني ستاندار، يعني الا كانت لاطاي ديالك ما بين وبين راه غادي يجيك. دونك هذا مكتوبه فيه دونت ستوب في الجناب هنايا، فيه لي كولور، فيه لورانج، بلو، بلو سيال، هنا بلو فونسي، البلون، غري، نوار، زوين بزاف. اللي عندهم اللي هما ضعافات شويه كيبان شويه كيبين لاطاي بومبي، كيبين لي كويس. دونك كاع هذوك لي السراول اللي كيكونوا فيهم لي موتيف بزاف هادو كيبينوا لاطاي، كيبينوا كيعطيو فوليوم كثر. دونك هذا مزيان، لا كاليتي زوينه عجبني بارابور لو بري ديالو، كاليتي زوينه زوينه بزاف. لي بري غادي نخليهم لكم في لا بار دانفو. دونك هذا ياي. انسويت زغبني الله وخديت هذا هنا من اللور في جهه لي فيس، كيكون الخياطه مجموعه بحال هكا، مجموعه خاصكم تشوفوا في التصويره كيبان زعما كيبين لي فيس بومبي وما عرفت شنو، كيبان واعر. وقلت ناخذو اون بلون حيت ما عنديش لو بلون بزاف، سورتو ما عنديش كاع في لي كولون زعما بلون كامل ما عنديش. وحنت هنا فيه هذا الموتيف بحال هكا، قلت يعني غادي يبين لاطاي واو وما عرفت شنو، مع سورتو هذا ديال لي فيس بومبي. زغبني الله وخديتو، كيبين داير بحال الليبه، كيبين بزاف، يعني ماشي غير شويه، يعني لتحت خاص تلبس اون كولور دو شير، شي حاجه بيج. و عرفت كيبين ما بينش لاطاي زوينه وكيبان، المهم ما عجبنيش بزاف، قليل فاش ممكن نلبسو، قليل بزاف. ما غريماس ديالي في شكل مع هذا. المهم انا توقعته، مازال كاين شي حوايج كنتوقع، كنقول ما بين وبين اصلا ممكن يصدقوا، ممكن هذا كنصحابو يجي واعر زعما، حيت خاصكم تشوفوا لا فوتو كيفاش كيبان وهو ملبوس، ما عرفتش مي ولا انا ما جاش مع لا مورفولوجي ديالي ما نعرف. المهم هذا ناي ما عجبنيش. انسويت خديت هذا الكولون حتى هو كيجي هكا من القدام وهكذا من الوراء. هذا عجبني بزاف، اصلا انا كنحماق على شي حاجه سميتها بلو، وهنا فيه بحال ديزال جناح، ومن التحت كيكون زرق كثر. هذا عجبني بزاف لا كاليتي زوينه، وكيجي مع لو كور، وهذا كنقدر نخدم به، حيت كاينين دي كولون اللي كيكون ما عرفت قاصح ولا مكروز بزاف ما تقدرش تخدم به، يعني تقدر تلبسو ولكن باش تخدم به دي موفمون يعني دير به الرياضه كيكون شويه با اليز. هذا زوين بزاف، عجبني يعني ياي. انسويت كاين هاد الكولون هذا، اش غادي نقول لكم، عجبني ما كيبينش لو فوليوم، يعني كيبين حيت كاينين دابا الحوايج اللي كيبينك كاملتي، كاين اللي كيبينك غليظه شويه، كاين اللي كيبينك ضعيفه. هادو من النوع اللي كيبينك ضعيف اكثر، ماشي بحال هادو اللي شفناهم قبل، هادو اللي وريتهم من قبل بالعكس كتباني عامره اكثر او اللي كتباني نتيا، هذا كيبينك ضعيفه مي زوين. لا كاليتي ديالو زوينه، الموتيف اللي فيه زوين، هنا بحال السهم ما عرفت شنو، وهنا فيه واحد الخطوطه من الجناب. حتى كنتو سولتوني عليه حيت مصوره به في انستغرام. الناس اللي مازال ما عنديش في انستغرام سيروا الانستغرام فيت باي ليما باش تشوفوا هاد الحوايج ملبوسين. دونك لا كولور ديالو زوينه، كاليتي زوينه وجاني زوين، عجبني كلشي فيه زوين، غير هو ماشي هو كيف ما شفتو في التصويره من ناحيه لا كولور. هذاك اللي شفت في التصويره كانت لا كولور ديالو بحال الخزي، يعني الخضر خزي ماشي هذا الخضر، يعني كاين. وهنا كان هاد لا كولور هنايا كانت بيج، هنا بحال هاد لا كولور جايه من هادي باهته على هادي ما بحالها، مي انا لا كولور اللي شفت كان خزي وهذا دو بيج. دوكو ملي جاني قلت ماشي لا كولور مي زوين كيتلبس زوين. دونك الحاجه الوحيده اللي انا زعما جاتني في شكل هي
هي لا كولور ماشي لا ميم، يعني ماشي هي اللي كتبان سور لي فوتو، ماشي لا ميم كولور ديال، حيت علي اكسبريس اش كيديروا ما كيصوروش ديك لارتيكل اللي هما مصايبين، كيشدوا مثلا لي فوتو اللي داروا بوم في انستغرام، يعني كتشوف شي وحده لابسه شي حاجه زوينه، يعني شي سروال ديال شي مارك ولا شي حاجه وجا زوين وعجب الناس وكذا، كيمشيو كيشدوا ديك التصويره وكيخلقوا منها كيصايبوا كيستنسخوا كيصايبوا حوايج اللي بحال هذيك التصويره ديال هذيك لا مارك. دوكو جو بونس ما لقاوش هذيك لا كولور اكزاكت اللي كاينه في هذيك التصويره، قلبوا على ما اقرب لهذيك لا كولور وداروا هذا. دونك هادشي اللي كيديروا في السيت ديال علي اكسبريس، هكذا كيخدموا، كياخذوا فوطو اللي هي واعره، يعني حوايج اللي في لا فوطو واعره وكيديروا بحالهم. دونك سوا كيديروا بحالهم سوا كيديروا بعض المرات شوها، ولكن هذا عجبني من ناحيه كلشي، يعني سي لو ميم غير لي كولور اللي ماشي هما. دونك هنا ما عرفتش ياي ناي غنقول ياي ماشي ياي مي ياي زوين، لا كاليتي زوينه. انسويت هذا كيجي بحال هكا، دونك هو كولون مي كيجي بحال لابسه شورت، ولتحت بحال تقاشر، كيبان بحال تقاشر، يعني من ناحيه لو موتيف كيفاش مرسوم داكشي يعني دار بحال داكشي ديال المشجعين ديال الكره. زوين عجبني بزاف، لا كاليتي زوينه، هو ما كيبينش لا فورم عامره، بالعكس كيضعف، يعني الناس اللي باغيين يبانوا ضعاف. انا ما عنديش مشكل نبان غليظه ضعيفه، المهم تعجبني اللبسه فوالا. هو كيبين شويه ماشي بزاف، الا عرفتي شنو تلبسي تحت منه ما غاديش يعني ما غاديش يبان. فوالا هذا حتى هو زوين بزاف، كاليتي زوينه كيف ما في التصويره زوين. دونك ياي خديت دي كاسكيت، خديت هاد لا كاسكيت عاديه اون نوار نورمال، هي كتبري شويه، زوينه عجبتني، سامبل كلبس معها كلشي، بخي ماشي شي حاجه مي لا كاليتي زوينه عاديه سامبل. دونك ياي كيف ما توقعت كيف ما جاتني. انسويت هادي اللي حمقتني، كيعجبوني هاد لي تروك، انا اي حاجه فيها لي زاكسيسوار كنموت عليها. دونك عاديه نوار تاهي كتجي ستيلي زوينه عجبتني. حتى هي لو بري ماشي شي حاجه، المهم كلشي غنخلي لكم في لا باغ دانفو. انسويت خديت هاد الصاك اللي عجبني بزاف بس نسدو باش يبان قادح موسخ باسكو دوزت بيه الصيف كامل مازال ما كتبش انني نسد، هو سورتو صيفي الشكل ديالو. فوالا عامل هيدا وفي هاد لابوند هكا، يعني الا بغيتي تهزو على كتافك بحال هكا. دونك سي سبور اي اون ميم طون شيك. انا كنت كندي معايا لاصال، كنت كنخرج بيه باش يبان لكم هاد الموتيف مزيان. هنا في الجنب فيه واحد الجيب دير فيه السبادغي ديالك، كيتحل هكا من الجنب وكتخشى هنا السبادغي ديالك صافي. من الداخل فيه شي جيب صغير، فيه واحد الشبيكه هنايا، شبيكه كتخشي فيها داكشي اللي بغيتي، وفيه الجيب. هذا عجبني بزاف. دونك ياي فوالا سيتي تو بور اجوردي. هادو هما لي برودوي اللي خديت من علي اكسبريس ديرنييرمون، وكيف ما شفتوا يعني 90% كانوا زوينين، واحد لارتيكل اللي ما عجبنيش، لو ريست كلشي عجبني. جيتي ساتيسفيت. وكيف قلت لكم باش يعجبوكم لي برودوي ما طيحوش في شي مشكل، نشوف لي زافي ديال لو برودوي. بالنسبه لي بري راه ما كيكونوش غاليين بزاف، وهو فيه ان لارج شوا، يعني ممكن ان برودوي تلقاه كيتباع عند بزاف لي فوندور و لو بري مختلف. جوستومون كتلقى البري مختلف، يعني الناس اللي عندهم لي زافي
زوينين بزاف، غتلقاش فيه شويه بخي زايد شويه، حيت عاد تكون كاليتي زوينه وكذا، كاليتي ماشي واعره بارابور لو بخي، راه مزيانه هي هذيك. فيديو ديال اليوم سالات، نتلاقاو في فيديو الجايه ان شاء الله، خليت لكم راحه، السلام عليكم.